السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم تشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله اليوم غنشارك معكم النهار ديالي كيفاش كيدوز في الخدمة وشنو كندير. ايوا خليكم معايا ان شاء الله، اللي درتها غادا هانتوما معايا. ايوا ما تنساونيش من ال partage ومن واحد j'aime واحد ال like عافاكم فضلا ليس امرا. الله يخليكم. انا الخيار وخيزو وبطاطا والباربه والروز وال maïs. ايوا هنا بقات لي الباربه اللي كندير فيها الباربه البنات. درت معاها حتى شوية د الخل وشوية د الربيع وشوية د البصله رقيقه، كتجي زوينة البنات، جربوها وشوفوا كتجي بنينه. ايوا هانتوما كيف كتشوفوا داكشي اللي درتو هانتوما غتشاهدوه معايا. ايوا وسمحوا لي وقبلوا عليا، راه كنصور على راسي وما عنديش السيبوره، كل مرة تطيح ليا ديك السيبوره صغيرة اللي عندي تنخدم بيها. ايوا انا هنا كملت الشليضه ديالي، غندز ندير ليها البيض. ايوا البنات اللي قالوا لي ما تنسايش، ايوا البنات اللي قالوا لي ما تنسايش تشاركي معنا الكسكسو من الاول حتى الاخر ان شاء الله. غنحاول ما امكن نشارك معاكم ان شاء الله الكسكسو من البداية حتى النهاية، واخا تيجيني الفيديو طويل في الكسكسو تكون عندي الخدمة بزاف، غادا نشاركو معاكم ان شاء الله. ومازال ان شاء الله غنشارك معكم الرفيسه ونشارك معكم المقايلات ان شاء الله، ونشارك معكم واحد الزعلوك وواحد الحار خاص بينا حنا عندنا في الخدمة والمبخر، وباقي ان شاء الله الخير لقدام. ايوا انا هنا درت البيض لل salade ديالي، درت شوية د ال maïs. هنا غندوز ندير tomates cerises في الكيردو ونديرها في البيض، واحد الزواقه كنديروها وصافي. كيف كيقولوا العين تتاكل قبل كل شيء. ايوا خليكم معايا اللي درتها البنات، نتوما معايا وما تنساونيش من واحد j'aime واحد ال partage. غنبقى نقول لكم هاد الهضرة تيسالي الفيديو باش ما تنساونيش، ما فيها باس نكونوا نتفرجوا نتابونا ونديروا j'aime ونديروا واحد ال commentaire. الا عجبكم الفيديو ديروا لي واحد ال commentaire، كيعجبكم كي ما عجبكمش المهم خليو لي واحد ال commentaire نعرف راه واش راه ما عاجباكم ولا ما عاجباكمش. المهم داكشي اللي درتو غنشاركو معاكم، وسمحوا لي راه باقا ما نعرفش نشد الكاميرا، باقا ما نعرفش ما نزعمش نهضر قدام الكاميرا، ما نزعمش. ايوا قبلوا عليا داكشي اللي درتو، ديروه زوين وصافي، قبلوا على ختكم وتعاونوا معايا وصافي، هادشي اللي كاين. هنا غنكمل الشليضه ديالي، درت ليها tomates cerises، غنكملها وغنطلعها للثلاجه. ايوا داكشي اللي درتو في النهار كامل راه غادا نبارطاجيه معاكم. هانتوما هنا راه كملت الشريطه ديالي كيف كتشوفوا هانتوما كي جات، هانتوما تبارك الله ما شاء الله. واخا ناقصنا بزاف د الحوايج، كنت جالسة البارح الروبو ومشيت لقيتهم ما موجدينش ليا السلعة كلها. المهم قضيت بداكشي اللي كان، مازال خاصة اللوبيا، خاص les choux كنديرو مع الزبيب والزيت العود والربيع تيجي زوين حتى هو. تتبغي بزاف الخضرة، المهم الخضرة اللي كاينه كلها تنديرها معاها وصافي. هانتوما كيف كتشوفوا هنا راه جمعت les salades ديالي وكلشي. هانتوما راه دزت عند الفريت حتى هو، واحد السرباي طالب الفريت. داكشي ان شاء الله اللي تنخرجوه اللي تنديروه في الخدمة ان شاء الله غنبارطاجيه معاكم. هنا دازو جوج فريت، هنا كاين واحد 3. هانتوما كيف كتشوفوا. هانتوما البنات هنا السيد اللي كيصاوب الفريت راه كيقول لكم تابوناو، هانت كيهضر معاكم بالفرنسي، قال لكم زعما ديروا واحد ال like وديروا تابوناو مع سعيدة تعاونوا معاها، تيقول لكم بالفرنسي البنات. هانتوما قال لي ما تمسحيش هذا الفيديو خليه راه غيطلع ليك. هانتوما هنا عندنا واحد البلاطو تا هو فيه 4 فريت وواحد 2 salade marocaine. هانتوما الشليضه ديالنا كيفاش جات تبارك الله. ايوا داكشي اللي كاين غنبارطاجيه معاكم. هانتوما كيف كتشوفوا هنا راه زاد واحد ال salade. هنا راه عمرت الثلاجة وهادو عزادهم، هاد les salades عزادها. قالك غتكون الخدمة بزاف وما يقدوش الوقت يبقى يصايبها. وهنا يلاه صايب هاد ال salade marocaine تبارك الله. هانتوما كيف كتبان دار فيها الخيار والبصله والربيع والخس، وبطبيعة الحال الربيع والبزار والخل. وهنا قطع شوية الخس داروا الفوق. ايوا هنا صافي هانتوما راه غنجمعوا الشليضه ديالنا، غنديروا كلشي في الثلاجة. هنا راه ال client بدا يدخل، جاب لينا ال dessert، غنبداو نصايب ليه ال dessert. مرة كنصايبو انا، مرة كيصايبوه العيالات اللي في الكوزينة، كنتعاونوا صافي، كنتعاونوا بعضياتنا. انا مازال عندي الخدمة، عندي غنصايب داكشي المسائل ديال الرفيسه ان شاء الله. غدا الاربعاء كنصايبوا الرفيسه، غنصايب البصله، نصايب الثومه، ونقي العدس، الحلبة، داكشي كلشي اللي كيدار في الرفيسه كنوجدو اليوم ان شاء الله، باش غدا كنجيو نصب الدجاج البلدي كيشد شوية الطياب. هانتوما كانت الطريقة ديال الصوص انا البنات ديال الرمان. هانتوما كيف كتشوفوا كتجي ساهله، بحال هكا بهاد العود ولا بالقبضه ديال الموس الا كانت ثقيلة، كتجي ساهله في السوسن. واخا ما تكونيش لابسه الليغات ما كيطلقش لك الرمان دغيا في يديك. هنا عندي 4 الزليفات ديال الرمان خصني نعمرهم. هانتوما كيف كتشوفوا واحد ال client واحد اخر جاب الليمون والعنب والبنان، كيجيبوا ال dessert ديالهم من روسهم، تنغسلوه ليهم وتنحطوه لهم في الثلاجة. شوفوا هنا راه حاطه ال sac ديالي والحويجات ديالي هما كاينين حدايا. ايوا كنتمنى الفيديو يعجبكم ان شاء الله، وتكملوه من الاول حتى الاخر، وتطلعوه لينا حتى هو كاين الفيديو ديال الكسكسو عافاكم، فضلا وليس امرا، ما كنامركمش، فضل منكم تعاونوا بعضياتنا وصافي. هانتوما الزليفات ديالي هما صايبت الرمان عمرتهم. ايوا هادشي اللي كاين البنات، سمحوا ليا وقبلوا عليا وصافي. هذا هو النهار ديالنا كيفاش كنقضيو في الخدمة كل نهار وكيفاش. نهار كتكون الخدمة كثيرة، نهار شوية ناقصه، نهار كل نهار وكيفاش كدوز الخدمة. ايوا الله يجازيكم بخير وتصبحوا على خير. وهذا الفيديو راه كنمونطيه لكم في الليل، غير سمحوا لي كيما جا قبلوا عليه. ايوا هنا غندوز نصاوب ال dessert الاخر حتى هو نحطو حدايا باش نحط كلشي في الثلاجة. ايوا تصبحوا على خير، بسلامه، تصبحوا على خير.